اهلا وسهلا حبايبي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مزيانين؟ نتمنى من الله تكونوا كاملين على خير او بخير. اليوم ان شاء الله جيت نكمل لكم التتمة الفيديو السابق باش وعدتكم انني غادي نشارك معكم الاغلبية الحاجات اللي فيهم تخفيض. طبعا هنا كيف ما كتشوفوا معايا هاد القميجات كان الثمن ديالهم ب6 ديال الاورو، وديك السراول الاولاني الثمن ديالو ب5 ديال الاورو. بنات، هنايا غادي ندوز معكم باش نشارك معكم هنايا الطريبشات. المهم هنايا بزاف les accessoires صراحة ديال les bébés صغارين، وبالخصوص شوفوا معايا هاد الكياته. المهم هاد الصبيبيط سنيدلا، كل واحد باش كيسميها، صراحة الله مزيونه بزاف، والثمن ديالها بنات ب5 ديال الاورو، الثمن اللي هو جد مناسب. انا متاكدة بنات، حيت انا كنشوف بزاف ديال الحاجات وبالخصوص فحال هاد الشكل هذا وديال ديزني، طبعا في بلايص وحدين اخرين بعض المرات حتى 12 ديال الاورو. بنات، شي حاجة اللي هي بسيطة simple ما كتستاهلش نهائيا. هذا مازال كيجي مع شي لبسه ديال الخروج، طبعا ماشي فحال بعض منهم كيكونوا غير بانطوفات عاديين. المهم نتوما عارفين اللي كاين. وديك الصبيبط فقهوي ديال البنيتات بنات كان ب10 ديال الاورو. شوفوا معايا هذا عاوتاني حتى هو الثمن ديالو غير ب5 ديال الاورو، صراحة فنيون ومزيون. كاين بعض الحاجات اللي هنايا الثمن ديالهم طبعا كاين اللي غادي يعجبو، كاين اللي ما غاديش يعجبو، طبعا كيبقى الاختيار ديال كل واحد فاش كيرتاح، ولكن الاثمنه هنايا جد مناسبة في كل شيء صراحه. شوفوا معايا هذا ب9 ديال الاورو. هنايا بنات كيجيو معاهم الوانتيس و bufanda وحتى الطريبش يعني وديال بطبان، يعني كيجيو ثلاثة ديال البياسات كنخوندوس مع بعضياتهم. الثمن جد مناسب صراحه. بلايص وحدين اخرين كنشوفوهم صراحة كيتباعوا اكثر من هيدا وكيكونوا غير simple، ماشي ضروري كيكونوا شي حاجة كتعلق بالوليدات يعني كيبغيوها. طبعا هنايا عاوتاني كنوريكم هاد الطريبشات هادو، الاغلبية هنايا الحاجات اللي سخيخين، يعني تقدروا تستعملوهم في هاد الشتا هادي بالضبط. وباقي غنشارك معكم الحاجة اللي هي كتستعملوها للصيف ان شاء الله، هي اللي غادي يكونوا مصولينها صراحه، غيكون فيهم الثمن اللي هو جد مناسب. هنايا كاين هاد بياسات هنايا الاغلبية ديال النبيضات، كيف ما كتعرفوا دابا راس العام مقرب، كيخرجوا الحوايج، الاكسسوارات، كلشي غير ديال ديكشي. وهنايا الاغلبية باش جبرت انا التخفيض كاين، كيخرجوا الحوايج العام اللي فات وكيبداو يصولديو فيهم طبعا باش كيبداو ينقصوا منهم. هنايا بنات كنت كنشوف لكم هذا اللي في الزيتي، ال pack ديالو فيه خمسة ديال ال pilules اللي كيجيو باليدين، بالحق فيه غير واحد، يعني ما فيه لا ثمن لا والو، ولكن الثمن هو ب10 الاورو، ولكن pack فيه خمسة طبعا، ولكن هو كان بوحديتو، يعني ما قدرتش صراحة نبارطاجي معكم. غنبارطاجي معكم هادو ب9 ديال الاورو، كيجيو ثلاثه، يعني هادو كيجيو pack فيه ثلاثه، ولكن كنحيد ديال النبيضات. الحاجة النبيضات الاغلبية كتكون يعني غالية حتى كتكون الرباخه عاد كينقصوا لها طبعا. اما دابا راه ديال الساعة ديالها، فكلشي الثمن ديالو كيكون طالع في اي حاجه، البياسات ديالهم كاملين صراحه. ولكن هذا المحل الثمن ديالو راه ناقص بزاف بالمقارنة بمحلات كاملين، يعني تمشيو بريمارك تقدروا تجربوا بياسه وحده تساوي ب 9 الاورو. اللي كنقول لكم وكنصحكم بهذا المحل هذا، حيت صراحة ماشي كنشكر لكم على شي حاجة ولا هادي، ولكن كيعجبني وكنشوف انا الامهات اللي كيبغيو الحاجة هيدا رخيصه، ثمن مناسب، شي حاجة مزيونه يجبروا ما يبدلوا لوليداتهم، يعني كل نهار كتبغيو وليداتك يكونوا بلبسه جديده. هذا هو المحل اللي صراحة يستاهل. كيف ما شفتوا معايا ديك ال body بنات ب4 الاورو 50، يعني صراحة ثمن مناسب. وهاد بانطوفه هادي كان الثمن ديالها ب10 ديال الاورو كانت بنات. وهنايا غادي نوريكم هاد بيليزه بنات، شوفوا معايا الطريقة جات هي لبيسه وفيها الطريقة، صراحة جات حلوة بزاف، وما كانتش غير هي وحده، كانوا منا بزاف ديال les tailles، ولكن في الغالب غيكونوا ما فايتينش طبعا 3 سنين هما اللي متوفرين، وهذاك هو السن صراحة اللي كنظن انا اللي كيكون محدد هو الاخرين. وصافي هذا اللي كاين. كنحاول نشارك معكم هنايا هاد الطريقة اللي كتحتاجوا لل bébé ديالكم صراحة الله، واخا يكونوا النبيضات، المهم الا كان فيهم شي ثمن طبعا مناسب علاش لا. هنايا كنوريكم عاوتاني هادي مزيونه، الثمن ديالها كان 6 الاورو. عاوتاني هنايا هاد ال pack هذا، شوفوا هادو الاغلبية بنات راه كيلبسوهم من فوقي، يعني تقدر تعمل غير هيدا شي ديك سبيدوس اللي بحال اللي وريتكم في الاول ديال الفيديو السابق، اولا مثلا شورتيس والميديات، وتقدروا تلبسوها لهم غير هي من فوق، كيجيو فنيون، يعني هي لبيسه بحال body وفي نفس الوقت طريقات. هنايا شوفوا معايا غادي نوريكم هذا التشنيدر هذا، صراحة مزيون، عرفتوا بنات، دمو برا، يعني الثوب ديالو سخيخن، وهذه هي الساعة ديالو. هنايا السريول عاملين له 7 ديال الاورو، وحتى فوقاني ديالها ب7 ديال الاورو، يعني اللبسه مكموله غادي تديوها غير ب14 ديال الاورو. مع العلم غير السروال اولا غير الفوقاني راه كان كيعمل ب12 ديال الاورو ولا اكثر، هذا هو الثمن ديالهم. هنايا غادي نوريكم هذه بحال خريسي وهي ريبيكا في نفس الوقت، سخيخنه صراحة مزيونه، وحتى هي كانوا مصولدينها. ب4.50 الاورو، يعني كانت كتعمل ب7، ودابا حتى هي نقصوا لها. هنايا الاغلبية اللي غنوريكم الحوايج كاملين مصولدين. وشوفوا معايا حتى هذه كتجي من فوق يا بنات، وكتجي بالسري ديالها. الثمن ديالها كان ب 11 ديال الاورو، ودابا غير ب 8 ديال الاورو. شوفوا معايا عاوتاني هاد بوديات صراحة هادو خفيفين، يعني مزيونين، تقدروا تستعملوهم للربيع، الصيف، وحتى دابا علاش لا، زعما يعني الا كان الجو هذا سخيخن، عفوا كان بارد واحد شويه، تحت كاسدوره مثلا. الثمن ديالهم غير ب2 ديال الاورو يا البنات. عرفتوا غادي تجيكم مع ديك اللي وريتكم، ديك الاولانية بحال كاسدوره، ديك كتمه فوقانيه اللي في blanc cassé، غتجي معاها فنه، معاها نيشان اللوينات نفس الشيء، يعني الفوقانيه مفتوحة وهي من تحت مغلوقه، والثمن غير ب2 ديال الاورو. وهذيك ديال بنيتات ب2 الاورو 50. يعني صراحة ما كاينش شي اثمنه خياليه، يعني راه حتى الا كان في الثمن العادي راه طبعا كيكونوا غير ب4 الاورو، 5، 3، هذا هو الثمن ديالهم العادي، فما بالك دابا ب2 الاورو. يعني صراحة ثمن جد مناسب. وهنايا سروال ديال طوفون هذا ديال الجين، الثمن ديالو ب5 ديال الاورو، حتى هو طبعا مصولدي. هنا كنوريكم هذيك السيوه هذه، يعني هيدا كتحتاجوها للحفلات، المناسبات طبعا. الثمن ديالها كان حتى هو ناقص بزاف، صراحة الثمن اللي هو جد مناسب ومزيون، كان غير ب5 ديال الاورو. تقدروا تديوها دابا الا مثلا وليداتكم كيكون عندهم مثلا هيدا الاعياد ميلاد ديالهم في الصيفية تحتاجوهم، لما لا؟ اولا مثلا تقدروا تكون عندكم شي مناسبة عارفينها في الصيف. يعني صراحة الله مزيونه، الثمن ديالها ب5 الاورو. وحتى هذيك اللي كانت في bleu marine بنات حتى هي ب5. شوفوا معايا هاد ال pack هذا. هنا غادي نقوزكم الملابس الداخلية ديال الوليدات الصغار وبالخصوص بنيتات. شوفوا pack شحال فيه، انا كنوريكم اربعة ديال بياسات، عفوا بنات، اربعة ديال البياسات كيف كتشوفوا معايا، اربعة وغير ب2 الاورو و50. وريوني شي تيندا بنات هنايا كتبيع لكم بهذا الثمن هذا. هنايا التقاشر في حدود الثمن ديالهم غير 3 ديال الاورو، 2، 2 اورو 50، حتى 4 اورو ما غاديش يفوتوها، هذا هو الثمن ديالهم هنايا. هنايا كنت كنشوف مع هاد البانطوفه هادي، بالحق الثمن ديالها عيت ما كنبقاش عليه، صراحة ما جبرتوشي. المهم حاولت نعمل لكم واحد الجولة هنايا غير خفيفة باش نوريكم شنو كاين وصافي. المهم غنقوز عاوتاني هاد البانطوفه، عاوتاني حتى هي ما غنجبرش فيها الثمن. هنا قوزت معكم من هاد برتقان، واحد شنو كيسميه، المهم الصبيبيط ديال الشتا هو هذا، الثمن ديالو كان ب 12 ديال الاورو البنات. هنايا كانوا طيات اللي هما صغارين، يعني د بنيتات، وكانوا طيات اخرين اللي هما كبارين. انا كنظن اللي كانوا صغارين وقيلا كانوا غير بشي 10 ديال الاورو، وقد ما كبرت الرجل قد ما زادوا لها غير ديك 2 الاورو، يعني ماشي شي فرق صراحة ولا شي ثمن اللي هو خيالي. هنايا هذا ب 15 ديال الاورو كيبقى. حق صراحة ما عجبنيش حيت شوية ثقيل، وانا دائما كنصحكم وكنقول لكم الحاجة فحال نفسي، يعني الحاجة اللي ما غتصلحش للوليدات وتخليهم في الراحة ديالهم انا كنقول لكم. هذاك صراحة كان ثقيل، هذا مزيون، هذا صراحة عجبني حتى هو، كنظن واقيلا الثمن ديالو ما كانش فيه. المهم حاولت نشوف شي حاجة اخرى. شوفوا معايا هاد سبادرينا بنات غير ب 9 الاورو، صراحة كان الثمن ديالها حتى هو جد مناسب. عقلتم ملي قلت لكم في الاول ديال الفيديو انني غنوريكم شي طريبشات اللي هما خفافين وفي نفس الوقت تقدروا تستعملوهم لاي جو؟ شوفوا البنات هنايا ابتداء من طريبشات كيبداو كنظن من اورو 30 واقيلا اولا اورو 50، هنا ما فايتين شي اورو 80. وهادو كاسكيطات طبعا اللي كنحتاجوهم يعني الصيفية، تقدروا تديوهم دابا للوليدات ديالكم، علاش لا؟ غير باورو 50. كاينه ديال الوليدات ودبنيتات طبعا، كلشي هنايا متوفر. هادو باورو 80 بنات. المهم هادشي دابا هنايا اللي كنوريكم انا تقدروا تديوه دابا وينفعكم في الصيف، وتقدروا طبعا تستغناو عليه، يعني راه مع الوقت اصلا، يعني ان شاء الله ملي كتجي الصيف كتكون عندهم collection اخرى، حتى الاثمنه ديالهم كتكون ناقصه، غير كل واحد وشنو كيعجبو. انا كنحاول ننصحكم، الا جبرتوا الهميزات بحال اللي كنعمل انا ما كنفلتهمش. هنايا هاد الجهة هادي فايت لي شاركتها معكم بال détails ديالها كاملين، ولكن كنشوف الجديد، يعني كاين بزاف ديال الحاجات صراحة في les bébés زادوهم ما كانوش في الاول. ولكن هنايا بنات الاكسسوارات ديال les bébés كاملين كاملين كاملين، يعني ملي كيخلقوه هما كيكبروا كاملين متوفرين هنايا. هنا غادي نوريكم هاد البطيطين يا بنات، حمقتني والثوب ديالها كمزيون بزاف، وجات هيدا صراحة الله جات شيك مزيونه. الثمن ديالها غير ب6 الاورو. في بلايص اخرين انا كنقول لكم نهائيا حتى الا بغيتو تديوها régal، يعني الثمن ديالها هي مزيونه كتستاهل، والثمن كان ناقص صراحه. شوفوا معايا هذا الثمن ديالو غير ب5 ديال الاورو، صراحة سخيخنين ومزيونين بزاف هادو، انا صراحة حمقوني. وهذا العام هذا ماشي غير ديال ديزني، يعني كاين بزاف ديال الاشكال والانواع عاملينهم بهذا الثوب هذا صراحة ديال الصوف ومزيونين، صراحة سخيخنين هادو، تقدروا تلبسوا وليداتكم غير من تحت شي حاجة اللي خفيفه. كان هنايا ديك الصريول تقريبا فحالهم، ولكن ماشي couleur ديالهم نهائيا وما يمشيش معاه، فقلت لا داعي. هنايا كنت كنوريكم عاوتاني حتى طويطات يعني موجودين هنايا، بطيطينيات، صابونات، كل شيء كاين هنايا، اي حاجة ديال les bébés موجوده. راه قلت لكم هذا المحل تبارك الله ماشي كبير كبير بزاف، ولكن كيجيب من كل شيء، واي حاجة تلفالك يعني غادي تجبرها هنايا. والاثمنه حتى هي في متناول الجميع طبعا، و coloris موجودين، اختار وتخير مع راسك اللي بغيتي. وهنايا بنات هاد ماليطه هادي الثمن ديالها كان ب7 ديال الاورو، صراحة الثمن مناسب. هنايا غادي نوريكم من موراها هاد الخريصيات هادو اللي كان الثمن ديالهم ب9 ديال الاورو، صراحة سخيخنين، وحتى ال qualité ديالهم مزيونه، حاديتهم وشفتهم كيفاش هما عاملين، يعني مزيونين بزاف، وفيهم ديك ال coloris غير شي جوج واقيلا ولا ثلاثة الانواع اللي كاينين. هنايا عاوتاني كاينين طريبشات حتى هما يعني كيمشيو مع ديك الخراسه اللي وريتكم في الاول، وكاين بزاف الحاجات اللي غيمشيو طبعا معاهم، والالوان كيبقى الاختيار ديالكم، والثمن غير ب3 ديال الاورو، الثمن اللي هو جد مناسب. هنايا شوفوا معايا عاوتاني هاد، المهم مبطنه ما عندي ما نقول فيها بعدا، هذه مبطنه والثمن ديالها كان غير ب10 ديال الاورو، صراحة تستاهل بزاف. هنا شوفوا معايا هاد اللبسه هادي اللي كيبغي يلبس وليداتو فحال هاد التشكيل فحال هذا، وبالخصوص الناس اللي كتمشي مثلا دابا في العطل ديال هاد البرد هذا، اللي كيمشيو مثلا المواطع اللي فيهم الثلج ولا البرودة بزاف زايدة، كيبغيو يلبسوا وليداتهم فحال هاد style هذا. الثمن ديالها كان ب20 ديال الاورو، صراحة راه في Primark ديال البلاستيك غير ديال الماء كيعملوا بشي 25 الفوق، يعني هذا هنايا مبطن ومزيون، صراحة الثمن كان جد مناسب. هنا شوفوا معايا هاد الصريولات هادو، الثمن ديالهم كان ما بين 4 ديال الاورو 3، هذاك اللي في ال orange وقيله شي 2 الاورو و50، يعني الثمن اللي هو ناقص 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 بزاف. يعني هاد الصريولات هنايا كتحتاجوا الوليدات دابا ساعة كيوسخوا كيبدلوا، يعني هادو هما اللي صالحين لهم في الحقيقة. وهنا نكون وصلنا للنهاية ديال الفيديو، ما تنساونيش بالتعاليق ديالكم، وكنتمنى من الفيديو يعجبكم ان شاء الله.